هو اللقطة دي اللي كان موجود شيكابالا والّا أشرف بن شرقي؟ أنا بيتهيأ لي كان أشرف بن شرقي ما كانش موجود في قائمة المباراة أساسًا يعني، ما علينا، إحنا نجيب فردة مع أشرف بن شرقي هنمسك فرق الدوري وننفضها، امبارح الواد جراديشار نزل امبارح يا أخي بقينا 64 حصان في الملعب، مسكنا بيراميدز امبارح في التالتة شمال بُص يعني نفضناه. أنت بتتكلم يعني بداية المباراة من بداية التشكيل الناس كلها استر يا رب وعدّها على خير والراجل مش جايبها على بَر، ويعني بُص الناس قرفت والجون دخل فينا وأنت ماسك المباراة وبتضغط حلو وأمورك ماشية تمام، وجون ما لوش أي لازمة، رمرة بقى حطها فينا. مش بس كده، ده إحنا الطرد جه ورُحنا الشوط التاني وعمّو كرة الحمد لله ربنا نصف في صورته وغيّر قبل بداية الشوط، ما وصلناش الدقيقة 60 لبسنا ضربة جزاء. فبُص يعني رضينا بالهَم والهَم مش راضي بينا. بس بعدها الواد جراديشار بقى تحس إن بقينا 64 حصان في الملعب، والفرقة فاقت، ومسكنا يعني بيراميدز عند التالتة شمال نفضناه، ما عتقناهوش، ما رحمناهوش، جونين في دقيقتين. أنت أساسًا في الكورة بتاعة رامي ربيعة كل الأهلاوية طلعوا يلعبوا الكورة مكان رامي ربيعة، ودخلنا الجون وبيراميدز جابها من الشبكة، إحنا سكتنا لأ، هوب دعفس على طول، بُص يعني انفض على طول الجون التاني، بس تبُص بقى الأوفر بتاع حسين الشحات رايح دوّة. والكرة لما راحت لجراديشار بقى بعد ما رجعت من عمر من الشناوي من كرة عمر كمال عبد الواحد مصر قامت تحطها برجليها. فيعني بص الحمد لله نقدر نقول مكسب كبير جدا، محطة امبارح حلوة. الواد كمان جاب لنا ضربة جزاء في نهاية المباراة، يعني امام عاشور يعني وهي ام الفزلكة، بس ترجع وتقول عمل مباراة حلوة امبارح والاهلي عمل مباراة حلوة والاداء اللي كان يهمنا بغض النظر عن النتيجة والروح رجعت. فانت النهارده جايب اشرف بن شرقي وتجيب فردة معاه كمان، بُص هتمسك فرق الدوري تنفض فيها طول الموسم، وغير كده دوري أبطال أفريقيا بقى هتبقى قاعد مرتاح، فتكمل على خير وتجيب واحد كمان مع أشرف بن شرقي، وفي نفس الوقت امبارح مصطفى العش واقف وتد، واقف لعيب لمسته حلوة، وجراديشار بيلعب السهل الممتنع، كله بيلعب امبارح السهل الممتنع، فأنت تطمن على الصفقتين دول. أحمد رضا بقى في نص الملعب دي حاجة تريحك. وحاجة برضه تعطيك ثقة إن إحنا شغالين كويس والحمد لله، يعني صبرنا ما راحش، النهارده 27 بس لحد النهارده بنتمم في الصفقات موضوعها كويس جدًا. فمجمل عام امبارح بيراميدز خلع بنقطة، ويعني احمد ربنا امبارح إن هو طلع بنقطة، ما طلعش بفضيحة، إحنا امبارح لو كنا جبنا التالت والله كنا هنوصل للرابع والخامس وكانت نفسنا مفتوحة، وجمهور الأهلي امبارح فوق اللعيبة بعد الجون التاني اللي دخل مرمانا. نرجع ونقول قدر الله ما شاء فعل، نتيجة ننساها، نتيجة مش وحشة. بيراميدز أي نعم لسه متصدر الدوري لكن فرق النقطة لسه في المتناول، فأنت بقى الفرص المباريات الجاية مش محتاج إن أنت تضيّع، لأ تعمل ضغطك وتكسب مباراتك هتلاقي كل الفرق بتقع قدامك بإذن الله، وربنا يكرمنا إن شاء الله. نرجع ونقول عمو كولر محتاج يفوق شوية، عمو كولر امبارح ضيّع مننا الشوط الأول، تقدر تقول لو هو بيلعب براس حربة من الأول كنا هيبقى ضغطنا أفضل، انتشارنا هيكون أحسن، ما كناش بقى هنستنى لحد الشوط التاني، كنت استغلت كمان حالة الطرد، لكن نرجع ونقول يعني ربنا يهدي عم كولر إن شاء الله وتتم هي بس على خير كده، والصفقات تشتغل والأهلي هيبقى حلو وجمهورنا يبقى دايمًا مبسوط وتبقى دايمًا صباحنا انتصارات وبطولات.